أيها الإخوة الكرام أينما كنتم أسعد الله أوقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مبارك سعيد وكل عام وأنتم بخير. إذن أول فيديو لنا في رمضان سوف يكون عن ماكينة واحد، كيفية إصلاح الصوت المزعج كما تسمعون بعد أن شغلت الماكينة. إذن هذه الماكينة كنت أشتغل بها ووضعتها على الكونتر وطاحت على الأرض. إذن بعد ما طاحت على الأرض هذه الأسنان كما تلاحظون طلعت من مكانها، طلعت خارج هنا. لا أعرف إن كانت تظهر القليل في الكاميرا هنا، يعني لم تعد في مكانها هنا، واضحة وظاهرة بشكل جيد كما تلاحظون أيها الإخوة الكرام. إذن كيفية إصلاح هذا العطب؟ قد يقول لي أحد الأصدقاء أو أحد المتابعين إذن عليك إصلاح من هنا من هذا الزر لنجرب. إذن الصوت خفت صحيح، لكن ليس بالشكل المطلوب، كما ترون. بعد أن أرجع الأسنان إلى مكانها الطبيعي فإن الصوت يرتفع كما تلاحظ. بعد إرجاع الأسنان إلى الصوت الطبيعي فإن الصوت إلى مكانها الطبيعي فإن الصوت يرتفع. إذا كانت لديك هذه المشكلة، طاحت الماكينة والأسنان طلعت من مكانها، إذن لا تستطيع إصلاحها بهذه الطريقة. هنا خفت الصوت قليلا، لكن انظر رجعت الأسنان خارجة، وهذه مشكلة لن تساعدك، وحتى شغلها ليس بالشكل الجيد. إذن كيفية إصلاح هذا العطب؟ تابعوا معي هذا الفيديو لأنه فيديو مهم جدا. سوف نفتح الماكينة وسوف أريك أخي أين تقع المشكلة الآن، هنا في هذه الماكينة. إذن لنتابع. إذن أيها الإخوة هذه هي الماكينة كما تابعنا من قبل. هنا الأسنان خارجة من مكانها. أول شيء نبدأ بفتح الماكينة لنرى داخل الماكينة ما هو المشكل. إذا عرفنا أصل المشكل خلاص سوف نعرف حلها. لا تنسوا زيارة صفحتنا على الفيسبوك وصفحتنا على الانستغرام ومتابعة. إذن أيها الإخوة كما تلاحظون إذن هذه هي الماكينة من الداخل كما تلاحظون. الآن سوف نقوم بتشغيلها. زاد الصوت بشكل كبير، ارتفع الصوت بشكل كبير. هل يمكننا إيقاف الصوت من هنا أو التخفيض على الأقل الشيء القليل؟ لكن الماكينة هنا كما قلت لكم سابقا هنا لا تبقى في مكانها، ومستحيل الحلاقة بهذه الطريقة. الأسنان ليست متساوية. إذن كما تلاحظون هنا لا أعرف إن كانت تظهر في الكاميرا أو لا. الآن أعتقد أنها تظهر خارجة من هنا من هذا المكان. ما هو الحل أيها الأصدقاء؟ دائما يكون الحل إما هنا في هذه الأسلاك، هذه هنا تكون قد فتحت قد أغلقت بشكل كبير. إذن عليك فتحها قليلا، هذا السلك أو هذا، أو تكون المشكلة في هذه القطعة. لكن أنا اليوم أعتقد أن المشكلة في الحامل،
في هذا الحامل، لا أعرف كيف أسميه باللغة العربية. إذا المشكلة الموجودة أعتقد أنها هنا. كما تلاحظون هذا أصل المشكلة. إذا هنا كما تلاحظ أخي رجعت الأسنان إلى مكانها، لكن الشغل لا تشتغل بشكل جيد. إذا لدينا هنا المشكلة بعد هنا. سوف يتم تعديل أول شيء هذا الحامل لكي يبقى على الشكل المناسب. إذا كيف نعدل هذا الحامل؟ لدينا هنا هذه الأزرار، هذه المسامير لقد أصبحت شيئا قليلا مرفوفا. إذا ما هو الحل؟ الحل هو شدها. نعم مرفوفة. أول شيء علينا شدها بشكل جيد. إذا كما تسمعون الصوت يخف قليلا. نأتي إلى الثاني، وقد خف الصوت بشكل كبير بعد أن شددناه. إذا المشكلة، أصل المشكلة كان لدينا هنا. إذا أيها الإخوة الكرام، أعتقد أن أصل المشكلة هو هذا. نعم لقد رجعت الأسنان إلى مكانها، لا تظهر هنا الحين، لا تظهر هنا في هذا المكان. إذا هنا كما تلاحظون الأسنان غير خارجة من هنا. إذا كان مشكل هذه الماكينة كان في هذا الحامل. الآن سوف نغلق الماكينة ثم نرى ما الذي حصل. إذا علينا شد القليل بعد هنا. إذا الصوت اختفى بشكل نهائي كما تلاحظون أيها الإخوة الكرام، اختفى الصوت بشكل نهائي. نحاول الآن الضبط شيء القليل إذا كان في الإمكان. إذا كما تلاحظون أصبحت الماكينة بشكل ممتاز، حتى أنها سوف تقص الشعر. لا أعرف إن كان يظهر هنا القليل من الشعر. إذا كما تلاحظون أصبحت تقص الشعر بشكل جيد. ما علينا الآن سوى غلق الماكينة، إغلاق الماكينة والتجربة مرة أخرى للتأكد من أن الوضع سليم بشكل جيد. إذا أعجبكم الفيديو لا تبخلوا علينا باللايك وتعليقاتكم. إذا هنا كما تلاحظون الصوت اختفى بشكل نهائي، حتى إذا كان هناك بعض الإشكال الآن يمكنكم ضبطه فقط من هنا، من هنا. إذا بهذا نكون أيها الإخوة الكرام قد ختمنا هذا الفيديو بعد أن شرحنا لكم طريقة إصلاح هذه الماكينة وإصلاح الصوت المزعج. لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم الجديد دائما، ونحن سعداء باستقبال أسئلتكم واستفساراتكم على صفحتنا على الفيسبوك أو على موقعنا على الانستغرام أو
في جميع وسائل التواصل الاجتماعي. بهذا أكون قد أنهيت فيديو اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.